في الفيديو ده ان شاء الله هنتعلم طريقة تصميم كاونتر استقبال زي الشكل اللي ظهر قدام حضراتكم ده بأسهل طريقة ممكنة. علشان ارسم او اصمم كاونتر زي اللي ظاهر قدام حضراتكم ده لازم افهم الشكل الاساسي الاول ماشي ازاي. هلاحظ ان الشكل الاساسي عبارة عن بوكس. طيب، هرسم البوكس. اول حاجه هرسم البوكس، هروح على البرنامج واضغط على امر لاين واسحب، وهرسم الطول بتاعه وليكن 2.5 انتر. العرض بتاعه وليكن متر، هقول له متر انتر. بعد كده 2.5 انتر، واقفل الشكل بتاعي عشان احدد السطح بتاعي. بعد كده هحدد الارتفاع، هروح على امر بوش واضغط كليك واسحب، وليكن الارتفاع بتاعي 1.20 انتر. بهذه الطريقة يبقى انا رسمت البوكس الاساسي بتاع الشكل. بعد كده هرسم الجزء البارز ده. هرسم الجزء البارز ده ازاي؟ هاجي على البرنامج واقول له، هضغط على الامر لاين واقول له هاخد المسافة دي كده لاين، وبعد كده المسافة دي كده لاين. بعد كده هقفل بالشكل ده الشكل بتاعي، هرسم الشكل واسحب بهذه الطريقة، هرسم الحدود بهذه الطريقة. بعد كده هقول له بوش لبره بوينت 0 او بوينت 1 انتر. هاجي من هنا نفس الكلام بوينت 1 انتر. هلاحظ ان الجزء ده عالي شوية، فهقول له بوش لاعلى بوينت 1 انتر او بوينت 2 بوينت 1 انتر 20 سنتي، واسحب الجزء ده عشان اسويه بالجزء ده بهذه الطريقة. يبقى انا رسمت دلوقتي، رسمت الجزء ده. هلاحظ ان في جزء زيادة انا عامله اللي هو الجزء ده، هقول له من هنا بوش واسويه هنا كده بهذه الطريقة. يبقى انا رسمت الجزء البارز ده. هلاحظ كمان ان في جزء بارز اخر. هعمل الكلام ده ازاي؟ هاجي على البرنامج وابتدي هرسم مسافة من هنا كده ومسافة من هنا كده، واجي كمان اسحب من هنا واسحب من هنا. هلاحظ ان المسافة دي تقريبا مش واصلة للاخر، واصلة. نيجي نقول له بوش بهذه الطريقة، بوش بهذه الطريقة. المسافة اللي هو بارزها دي، هلاحظ ان الجزء ده مكمل. هاجي هكمله كده، يعني بارز عن الجزء الاساسي بهذه الطريقة، بهذه الطريقة. بعد كده اجي من الجنب ده اسحب كده لحد ما اوصل للمسافة المناسبة بتاعتي، وبعد كده بأمر اريز اشيل الخط ده مش عايزه بهذه الطريقة. لو جبنا الصورة مرة اخرى هلاقي ان انا قدرت احقق الشكل المطلوب في الكاونتر ده. يبقى انا كده قدرت ارسم الكاونتر بتاعي بابسط الطرق الممكنة عن طريق برنامج جوجل سكتش اب، وعن طريق امرين فقط لا غير، لاين وامر بوش. حاسس ان الجزء ده عايز يبرز شوية كده، فهبرزه شوية كده بهذه الطريقة. بعد كده بكل سهولة اقدر ادي الماتيريال. هروح للماتيريال واختار خامة الخشب وادي للجزء ده خامة الخشب زي ما واضح قدام حضراتكم. بعد كده هلاقي ان الجزء ده رخامي، هروح اختار من هنا الماربل او البريك، شوف الخامات بتاعتي فين، وهذه الطريقة ستون وليكن هذه الخامة، وابتدي ادي للشكل بتاعي الخامة المطلوبة بهذه الطريقة، بهذه الطريقة. بعد كده الخامة الأخيرة ممكن أديها أي لون أنا عايزه، وليكن خامة ماتيريال كده الكولر بهذه الطريقة. ممكن أختار
اي خامة قريبة من الخامات بتاعتنا، وليكن الخامة دي، علشان احقق الشكل بتاعي. بعد كده طبعا ممكن بتدي اضاءة في الاسفل، ده في الاخراج النهائي، واضاءة اسفل الجزء ده. يبقى انا كده قدرت احقق الشكل المطلوب عن طريق برنامج جوجل سكتش اب، في ان انا ارسم كاونتر زي ده ممكن استفاد بيه بعد كده في اي مشروع انا محتاجه بكل سهولة، عن طريق الاوامر الاساسية اللي احنا اتعلمناها في الفيديوهات السابقة في برنامج جوجل سكتش اب. يا رب يكون الفيديو مفيد لحضراتكم، يا رب يكون قدم الإضافة لحضرتك، يا رب يكون الفيديو سهل ليك. أشكركم، نلتقي في فيديو آخر بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.